السلام عليكم. نتمنى هاد لا فيديو دي تلقاكم في احسن الاحوال. في هاد لا فيديو ان شاء الله غادي نحاول ندير معكم لا كوريكسيون تاع هاد ليكزيرسيس هذا. نحاولوا نبداو على بركه الله. دونك قالوا لنا في لا كيسيون مونطري كو هاد لي زاسيرسيون ولا هاد لي بروبوزيسيون راه سون فوس. نبداو بلا بروبوزيسيون الاولانيه. في هاد لي كيسيون كاملين اش غنستعملو؟ غادي نستعملو الريزونمون بار كونتر اكزومبل. البرانسيب تاع الريزونمون بار كونتر اكزومبل شنو هو؟ ملي كتبغي تمونطري بان شي بروبوزيسيون راها فوس، اش كنديرو؟ كنحاولوا نمونطريو بان سا نيغاسيون اي فري. هذا هو البرانسيب تاع الريزونمون بار كونتر اكزومبل. ملي يقول لك في لا كيسيون مونطري كو اون بروبوزيسيون اي فوس، اش غادي دير؟ غتمشي تلقى بعدا سا نيغاسيون ومن بعد تبينو راه فري، حيت الا كاين نيغاسيون الا كان نيغاسيون فري دونك كيفاش غتكون لا بروبوزيسيون اللي درتي ليها النيغاسيون؟ غادي تكون فوس. وراه فايت خدمت معكم هاد لابليكاسيون هادي. دابا نمشيو ليكزيرسيس. دونك اشنو قالوا لنا؟ قالوا لنا مونطريو بان ديك لا بروبوزيسيون الاولانيه راها فوس. دونك اش غندير؟ نحاول نمونطري بان سا نيغاسيون اي فري. مزيان اون. دونك اش غندير؟ غنمشي نقلب على شنو هو النيغاسيون تاع ديك لا بروبوزيسيون. لاحظوا معايا شنو غندير؟ اون لا نيغاسيون. لا نيغاسيون تاع هاد لا بروبوزيسيون هو هادشي اللي غنكتب دابا. لا نيغاسيون تاع هاد لا بروبوزيسيون راه هو معنى اخر راه ايكيفالون مع هادشي اللي غنكتب. لا نيغاسيون تاع هادي تاع هاد الكونتيفيكاتور شنو هو؟ هو il existe au moins واحد الاكس ابارتيال لانترفال اوفير 0 1. وغنمشي لهاد لاسيرسيون هادي وغنديرو ليها النيغاسيون. اشنا هي النيغاسيون تاع انفيريور ستريكتومون؟ هي سوبيريور و ايكال. مزيان. دابا شنو غندير؟ كي دايرين هاد جوج تاع لي بروبوزيسيون راه متكافئين ياك؟ هاد النيغاسيون هذا راه يتيكيفالون مع هادي. دونك الا مونطريت بان هادي فري، الا مونطريت بان هادي فري، كيفاش غادي تكون هاد النيغاسيون؟ غادي يكون حتى هو فري. دونك كيفاش غادي تكون ديك لا بروبوزيسيون اللي درت ليها النيغاسيون؟ غادي تكون فوس. وراه داكشي اللي قالوا لنا مونطريو. دابا نحاول نمونطري بان هادي راه فري. اشنو خصني نمونطري؟ خصني نمونطري بان راه بصح il existe au moins واحد ليليمون غيال في هاد الانترفال اللي هو اوفير كيحقق هذا. بصح راه كاين اللي هو ناخذ بار اكزومبل اندومي. هاد اندومي هادي راه كاينه في هاد الانترفال. مزيان. ملي غتجيو تحسبوا هاد الشيء الى عوضتو اكس باندومي غادي تلقاو 32 على 3. وهاد 32 على 3 راها بصح سوبيريور من 1. مزيان. زرفت شويه في الكالكول. ملي غتعوضوا هاد اكس باندومي غتحسبوا غتلقاو 32 على 3 و 32 على 3 راها بصح سوبيريور من 1. دونك كي داير هاد لا بروبوزيسيون فري. دابا هاد الاكس اندومي اللي خديت هذاك هو الكونتر اكزومبل. الكونتر اكزومبل اللي ما كيفيريفيش هادي، معنى اخر كيفيريفي هادي. مزيان. الو اش غنكتب؟ الور ديك لا بروبوزيسيون هادي اللي درت ليها النيغاسيون دابا كي دايره هادي فري ياك؟ دونك كيفاش غيكون هاد النيغاسيون؟ غيكون فري. دونك كيفاش غتكون ديك لا بروبوزيسيون اللي درت ليها النيغاسيون؟ غادي تكون فوس. الور شنو بوغ تويت هاد لا بروبوزيسيون هادي
مالها اي فوس. نتمنى هادشي اللي درت يكون واضح ومفهوم. نمشي معكم لا كيسيون الثانيه. مزيان، اول حاجه اش غندير، هذاك لينونسي غادي نحولو لي كونتيفيكاتور. شنو قالوا لنا تمايا؟ بان بور توت اونتيي ان pour tout entier n معنى اخر pour tout n appartient ل n. شنو قالوا لنا تمايا؟ بان لو نومبر n او كاري اي امبير. قلنا شنو؟ n او كاري مالو اي امبير. دابا ديك الجمله كامله انا حولتها لي كونتيفيكاتور. مزيان، دابا شنو غنديرو؟ قلنا باش نمونطري بان هذه فوس اش غندير؟ غنحاول نمونطري بان سا نيغاسيون اي فري. هاد ليكيفالونس هادي عندي هنايا. دابا شنو هو النيغاسيون تاع هاد لا بروبوزيسيون هادي؟ شنو هو النيغاسيون تاع لا بروبوزيسيون 2؟ هادي هي لا بروبوزيسيون 2، هادي اللي بالزرق، وغندير ليها النيغاسيون. بغيت نستعمل ريزونمون بار كونتر اكزومبل. شنو هي النيغاسيون تاع هادي؟ هي إل إكزيست أو موان واحد لأن أبارتيان لأن. وشنو هي النيغاسيون تاع إن أو كاري إي إمبير؟ النيغاسيون تاع هادي دون إن راه هي إن أو كاري إي بير، حيت دون إن شي أونتي ناتيغال إلا ما كانش بير اش غادي يكون؟ غادي يكون امبير، وإلا ما كانش امبير غادي يكون بير. دابا شنو هي النيغاسيون تاع إن أو كاري إي إمبير؟ هي إن أو كاري مالو إي بير. مزيان، دابا كي داير هاد لا بروبوزيسيون هادي، واش كاين شي ان من ان بحيث ملي غندير ليها ان اوكري غنلقاه بير؟ بحال المثال غناخد هادي راها فري. علاش؟ لان بصح راه كاين واحد لونتي اللي الا درنا ليه اوكاري كنلقاوه بير، اللي هو في المثل 2 ان اوكاري راه كتساوي 4 و 4 راه بير. ما كاينش غير، راه قالوا لنا il existe au moins، راه ما كاينش غير 2. هذه صحيحه بالنسبه كاع لي زونتي بير، ماشي غير بالنسبه لجوج. دونك كي داير هاد لا بروبوزيسيون هادي فري، دونك كيفاش غادي تكون هادي كامله هاد النيغاسيون غيكون فري. دونك هاديك اللي داخل كيفاش غتكون فوس. علاش؟ لان ملي كتكون عندك شي بروبوزيسيون ملي كيكون النيغاسيون تاعها فري، دونك كيفاش غتكون هي فوس. الوغ شنو هاد لا بروبوزيسيون هادي بور توت ان ابارتيان لان ان او كاري اي امبير مالها اي فوس. نتمنى هادشي يكون واضح ومفهوم. نمشي معكم لا بروبوزيسيون 3. لا بروبوزيسيون 3 شنو قالوا لنا تمايا؟ بغينا نمونطريو بان ديك لا بروبوزيسيون تمايا مالها راها فوس. دونك il suffit باش نمونطريو بان sa négation est vraie. دونك on a هاد لا بروبوزيسيون هاديك اللي عطاونا تمايا غنمشي ندير ليها النيغاسيون، نحاول نمونطري بان sa négation مالو est vraie. النيغاسيون تاع pour tout x appartient à r étoile هي il existe au moins واحد ل x appartient ل r étoile. اشنا هي النيغاسيون تاع سي بيرو ايكال؟ هي انفيريور ستريكتومون. دابا السؤال كي داير هاد لا بروبوزيسيون هادي راها فري. علاش؟ لان هادي فري بالنسبه كاع اللي غيال ستريكتومون نيجاتيف. هادي راها فري الا عوضتي اكس باي غيال ستريكتومون نيجاتيف غادي تلقى بان هذا غيعطيك نيجاتيف، وواحد الغيال نيجاتيف راه ديما كيكون انفيريور ستريكتومون من 2. دونك هادي راها فري بوغ توت غيال ستريكتومون نيجاتيف. دونك الا كانت هادي فري كيفاش غيكون هاد النيغاسيون؟ حيت عندي هنا ليكيفالونس. دونك بويسكو هادي فري دونك هاد النيغاسيون غيكون فري. دونك كيفاش غتكون هادي؟ غادي تكون فوس. نعاود، واش بصح إل إكزيست أو موا؟ راه قلت لكم ماشي غير أو موا، راه هادي راه صحيحه بالنسبه لتو لي غيال كي سون ستريكتومون نيجاتيف.
دونك هادي فري، دونك هاد النيغاسيون غيكون فري على النيغاسيون كامل. دونك كيفاش غتكون ديك لا بروبوزيسيون 4 اللي هي هادي اللي داخل غادي تكون فوس. مزيان نمشي معكم دابا. هذيك لا بروبوزيسيون 3 فوقاش كتكون فري؟ هذيك كتكون فري ملي يكون اكس ستريكتومون بوزيتيف. علاش؟ لان ملي غنرجعوا ديك الدو للجهه الاخرى غتعطينا ايدونتيتي روماركابل، معنى اخرى تعطينا شي حاجه او كاري وغادي تكون بوزيتيف. علاش؟ لان ملي غتكون ديك اكس بوزيتيف عندي الحق ندير لها هي الراسين كاري دو اكس لو تو او كاري. هذيك لا بروبوزيسيون 3 فوقاش غتكون فري؟ راها فري، ولكن شنو هو الشرط؟ هو خص يكون اكس ستريكتومون بوزيتيف. هنا راه ما قالوش لنا اكس ستريكتومون بوزيتيف، قالوا لنا بوغ توت اكس نون نول، وراها ما صحيحاش بالنسبه لي غيال كي سون ستريكتومون نيجاتيف. نمشي معكم لا بروبوزيسيون 4. اون بغيت نمونطري بان ديك لاسيرسيون 4 ولا لا بروبوزيسيون 4 راها فوس. دونك نمشي نقلب على سا نيغاسيون. لا نيغاسيون تاع هاد لا بروبوزيسيون كامل هو هادشي اللي غنكتب. هاد ليكيفالونس كنقصد راه عندها زعما هاد النيغاسيون عنده نفس المعنى ولا هو عنده نفس المعنى مع هادشي اللي غنكتب. النيغاسيون تاع هادي هي il existe au moins واحد y appartient à R. النيغاسيون تاع il existe au moins هي pour tout x appartient à R. والنيغاسيون تاع y راه هي ديفيرونس. دونك باش نمونطري بان ديك اللي لداخل راها فوس نحاول نمونطري بان سا نيغاسيون اي فري، وباش نمونطري بان هاد النيغاسيون اي فري غنحاول نمونطري بان هذا اي فري. علاش؟ لان عندي ليكيفالونس، الا كانت هادي فري دونك النيغاسيون يكون فري، دونك هذيك اللي داخله تكون فوس. مزيان دابا واش بان لكم بانه il existe au moins واحد الغيال y بحيث كيف ما بغى يكون x ديما هادي صحيحه. لاحظوا معايا الا خدينا y هو واحد pour y égale à 1. مزيان on a pour tout x appartient à R، حيت عندنا pour tout x appartient à R. لاحظوا معايا هاد x au carré plus xy plus y au carré إيكال. غنمشي نعوض y ب 1. اش غادي نلقى؟ غادي نلقى x au carré plus x plus 1، حيت عطاتينا هنا 1 au carré اللي هي 1 و x فوا 1 راه غتعطينا هي x. مزيان دابا السؤال واش هادي ديما ديفيرون دو زيرو؟ لاحظوا معايا خصكم ملي تشوفوا شي بولينوم دو دوغري 2 خصكم تفرحوا. علاش؟ لان هادوك لي بولينوم دو دوغري 2 عندهم الدواء. شنو هو الدواء تاعهم؟ هي لا فورم كانونيك. خصك اي بولينوم دو دوغري 2 خصكم تكونوا قادرين انكم تحددوا ليها لا فورم كانونيك. مزيان غنمشي نرجع معكم للكور تاع الساكن في درنا لا فورم كانونيك. نورمالمون هادي ما نحتاجش كاع نحفظ ديك لا فورم كانونيك، غير اللي بالنسبه لي ما قادرش دابا هادي غنحاول نحدد ليها لا فورم كانونيك بلا ما نكون عارف لا فورم كانونيك. انا غنمشي اللي بغى يحفظها. اخا نورمالمون ما خصكمش تحفظوا. هذه هي لا فورم كانونيك تاع شي بولينوم ولا تاع شي ترينوم تاع بولينوم دوغري 2. ملي تكون شي حاجه كتكتب على هذا الشكل هذه هي سا فورم كانونيك. حفظها ولا شوف اش غدير ليها. انا شنو غندير معكم هنايا ماشي بالضروره نكون حافظها. لاحظوا معايا هذه غنحاول نكتبها على شكل ايدونتيتي روماركابل. عطاتني اكس او كاري، خصني هنا ديك دو تاع ليدونتيتي روماركابل. دونك انا ملتيبلي فوا 2 هذه اكس هي، وهنا ملتيبلي فوا 2 خصني نقسم عليها. دابا هادي شنو خصها باش تولي ايدونتي روماركابل؟ اكس او كاري بلس 2 فوا اكس فوا ايكغيك، ولا 2 فوا اكس فوا ايكغيك. دونك شنو خصها؟ خصها ايكغيك او كاري، بمعنى اخر 1 على 2 او كاري اللي هي 1 على 4. هاد 1 هاد زائد 1 هي، ولكن هذا 1 على 4 راه انا اللي زدتها خصني نقصها.
دونك من هنا حتى لهنا غتعطينا ليدونتيتي روماركابل اللي هي اكس بلس ان دومي لو تو او كاري، وملي غنحسب هاد الكونتيتي هادي غتعطينا بلس 3 سور 4. لاحظوا معايا كي داير هادشي غيكون بوزيتيف، وملي غنزيد عليه ان نومبر كي ستريكتومون بوزيتيف هادشي غيعطينا ستريكتومون بوزيتيف. دونك الا كان شي حاجه ستريكتومون بوزيتيف دونك راها ديفيرون دو زيرو. دونك انا لقيت هادي ديفيرون دو زيرو كيف pour y égale à 1 et pour tout x appartient à r. لقيت هادشي راه سوبيريور ستريكتومون من زيرو. دونك اش كيعني ستريكتومون سوبيريور ستريكتومون من زيرو؟ من اخر راه ديفيرون دو زيرو. خصكم تكونوا ضابطين لا فورم قانون. مزيان يلا دابا كي دايره هادي فري، دونك كي داير نيغاسيون تا هو فري، دونك كي داير هذيك اللي درت ليها النيغاسيون غتكون فوس. كتب هذا هنا الور، كتب ديك لا بروبوزيسيون اللي لداخل هذيك اللي درنا لها النيغاسيون كتب بانها راها فوس. نمشي معاكم لا كيسيون 5 ولا لا بروبوزيسيون 5. قلنا باش نمونطريو بان ديك لا بروبوزيسيون 5 راها فوس غنمشي نمونطري بان سا نيغاسيون اي فري. النيغاسيون تاع هاد لا بروبوزيسيون هو هادشي اللي غنكتب دابا. هاد بورتو كوبل من اير كاري هي il existe au moins واحد الكوبل من اير كاري، وغتمشي لهاد لا بروبوزيسيون غدير لها النيغاسيون تاع ايكال هي ديفيرون. دابا باش نمونطري بان هذا يفري خصني نلقى بصح واحد الكوبل اللي كيفيريفي هادي. باش نمونطري بان هادي اللي لداخل راها فوس خصني نمونطري بان النيغاسيون ايفري، وباش نمونطري هادي يفري يكفي انني نمونطري بان هادي يفري. علاش؟ لان عندي ليكيفالونس. الا كانت هادي فري دونك النيغاسيون يكون فري، دونك هذيك اللي لداخل غتكون فوس. وما تنساوش حنا راه قالوا لنا في لا كيسيون مونطري بان هادي اللي لداخل راها فوس. مزيان دابا واش كاين شي كوبل ا بي من اير كاري اللي كيفيريفي هادي؟ حيت الا لقينا واحد الكوبل دونك هادي راه صحيحه. لاحظوا معايا الا خديت ا ايكال 3 اي بي ايكال 4 نمشي نحسب هادي بوحدها ونحسب هادي بوحدها وغنشوف واش بصح ديفيرون ولا لا. تروا او كاري راه هي 9 بلس 4 او كاري هي 16، وهادي غتعطينا هي الراسين كاري تاع 25 اللي هي 5. غنمشي نحسب ا بلس بي. ا بلس بي هي 3 بلس 4 اللي هي 7. واش 5 ديفيرون دو 7؟ وي. دونك كي داير واش لقيت واحد الكوبل اللي كيفيريفي هادي؟ وي. دونك كي داير هادي فري نكتب هنا دونك كتب ديك لا بروبوزيسيون اللي عطاوك في لا كيسيون. دونك هاد لا بروبوزيسيون ماشي النيغاسيون راه فري، دونك هاديك اللي درت ليها النيغاسيون كيفاش غتكون فوس. مالها فوس. نمشي معكم دابا لا كيسيون 6. اول حاجه اش غندير غادي نهز ديك لا بروبوزيسيون 6 وغنحولها لي كونتيفيكاتور. شنو قالوا لنا تمايا؟ بان بوغ توت اونتي ناتوريل ها هي بوغ توت، هذيك بوغ توت اونتي ناتوريل ها هي بوغ توت ان ابارتي لا ان. شنو قالوا لنا تمايا؟ الا كان داك الان ديفيزيبل بار 2 اي بار 6 الور غيكون ديفيزيبل بار 12. دونك شنو قالوا لنا تما؟ بانه بوغ توت ان ابارتي لا ان سي الا كان ديفيزيبل بار 2 معنى اخر الا كان 2 ديفيز ان واشنو اخر يديفيزيبل بار 6 ها الور غادي يكون ديفيزيبل بار 12 معنى اخر غيكون 12 ديفيز ان. هاد الشرط هذا اش كنقصد بها هي ديفيز.
دابا هذيك لا بروبوزيسيون 6 هي هذه، وانا اش بغيت نمونطري بان هذه راها فوس. دونك نحاول نحدد بعدا سا نيغاسيون، نحاول نمونطري بان سا نيغاسيون اي فري، نمشي بعدا نحدد النيغاسيون تاع هذه. مزيان، النيغاسيون تاع هاد بورتوت هي il existe au moins واحد لونتي ناتوريل. اشنو خصني نحدد دابا؟ هادي درت ليها النيغاسيون. دابا هنا خصني نعرف اشنو هو النيغاسيون تاع لامبليكاسيون. النيغاسيون تاع لامبليكاسيون هو هاد لا بروبوزيسيون اللي كاينه قبل لامبليكاسيون كتخليها كدير الكونجونكسيون اي وكتمشي لهادي وكدير ليها النيغاسيون. هادي انا دابا هادي درت ليها النيغاسيون صافي، النيغاسيون تاع هادي صرفتها. شنو بقى ليا؟ بقى ليا النيغاسيون تاع لامبليكاسيون. النيغاسيون تاع لامبليكاسيون هاد البي هذيك الاولى كتخليها كيما هي، وكنديرو اي وكتمشي لهادي وكنديرو لها النيغاسيون. شنو هي النيغاسيون تاع ديفيز؟ هي نو ديفيز با، هي غدير ديفيز وغضرب عليها. دابا باش نمونطري بان هادي اللي داخل راها فوس، خصني نمونطري بان سا نيغاسيون يفري، وعندي هاد النيغاسيون يتيكيفالون مع هادشي. معنى اخر يكفي انني نمونطري بان هادي يفري. دابا هو شوفوا معايا واش بصح هادي يفري، واش كاين او موا واحد لونتي ناتوريل لي ديفيزيبل بار 2 و ديفيزيبل بار 6 مي ني با ديفيزيبل بار 2. راه بصح كاينين هما بزاف. نعطيكم واحد ليكزومبل بحال في المثل 18. عندنا جوج راه كيديفيز 18 لان 18 سير 2 راه هي 9 و 9 راه بارتي لان. اي عندنا 6 راه ديفيزيبل، عندنا 6 ديفيز 18. علاش؟ لان 18 هي 6 فوا 3 و 3 راه ان نونتي. مي عندنا 12 ما كيديفيزيش 18. دونك هنا لقيت واحد لونتي بصح راه كاين واحد لونتي ناتوريل il existe au moins. راه كاينين بزاف، نعطيكم واحد ليكزومبل باش تكون هادي فري. خصنا نلقاو او موا واحد، هو لقينا واحد. دونك كي دايره هادي فري، دونك كيفاش غيكون نيغاسيون فري؟ دونك كيفاش غتكون هذيك اللي داخل فوس؟ كتب هنايا دونك ولا دو، كتب هذيك اللي داخل هذيك اللي كاينه، ولا كتبها بديك الطريقه باش عطاولك في لا كيسيون 6 وكتب بانها راها فوس. مزيان، نمشي معكم لا كيسيون 7. عندكم تشوفوا لي داك الكونسينيس تخلعوا راه ساهل داكشي. باش نمونطري بان ديك لا بروبوزيسيون 6 راها فوس، غنمشي نحدد لا نيغاسيون تاع ديك لا بروبوزيسيون. دونك هاد لا بروبوزيسيون هادي pour tout x appartenant à R 3 cos de x est différent de sinus au carré تاع x. غنمشي لهادي ونحدد ليها النيغاسيون تاعها. النيغاسيون تاع هادي هي il existe au moins واحد ل x appartenant à R، والنيغاسيون تاع الديفيرون هي إيكال. باش نمونطري بان هادي ديك اللي داخل بلا نيغاسيون راه فوس، خصني نمونطري بان النيغاسيون هي فري. وباش نمونطري بان هادي هي فري بويسكو عندي هنا ليكيفالونس، يكفي انني نمونطري بان هذا هي فري، لان ليكيفالونس كيكون فري فوقاش ملي يكونوا هادو بجوجهم فوس ولا بجوجهم فري. بويسكو بغيت نمونطري بان هذه كامله هاد النيغاسيون اي فري، يكفي انني نمونطري بان هذه اي فري. دابا واش كاين واحد الغيال اللي كيفيريفي هذا؟ واش بان لكم شي غيال اللي كيفيريفي هذيك؟ غنمشي معكم لديك السيكل تريغونوميتريك باش تتبعوا معايا. لاحظوا معايا الا خديت اكس ايكال بي سور 3، غنمشي نحسب هادي وغنحسب هادي نشوف واش بصح هاد بي سور 3 كتفيريفي هادي. الا كانت كتفيريفي هاد بي سور 3 هاد الاكس اللي خديتو بي سور 3 كيفيريفي هادي، دونك كيفاش راه بصح لقينا او موا واحد اللي كيفيريفيها، دونك كيدير هادي فري، دونك هاديك اللي داخله تكون فوس. مزيان، نمشي نحسب هادي بوحدها وهادي بوحدها. شحال غتعطيني هادي؟ 3 كوس دو اكس غتعطينا هي 3 كوس تاع بي سور 3. يلا شنو هي الكوس تاع بي سور 3؟ هاد لاكس تاع لي زابسيس في هاد السيركل هو اللي كيمثل لاكس تاع الكوس، دونك الكوس تاع بي سور 3 راه هو 1 دومي، دونك غتعطينا هادي 3
فوا ان دومي اللي هي 3 سور 2. وغنمشي نحسب هادي نشوفهم، خصني نلقاهم كيتساواو لان كنقلب على ليكزيستونس تاع واحد الغيه اللي كيفيريفي هاد. جوج سينوس او كاري تاع اكس. اش كتعني هاد الكتابه هادي؟ هي جوج فوا شنو؟ فوا سينوس تاع اكس لو تو او كاري. هاد الاو كاري انا ماشي كندخلو على اكس، لا راه تا كنحسبو السينوس عاد كنديرو او كاري. اشنا هي السينوس تاع بي سور 3؟ هي الراسين كاري تاع 3 سور 2. ما تنساوش نديرو او كاري حيت عندي هنايا دوكا تعطينا هي 2. الراسين تاع 3 او كاري راه هي 3 و 2 او كاري هي 4. غنسامبليفيه بواحد 2 غتبقى لنا هي 3 سور 2. دونك اش كتلاحظوا راه متساويين. دونك كي دايره هادي فري، دونك هاديك اللي لداخل غتكون فوس. علاش؟ لان سا نيغاسيون راه فري. كمن هادشي يكون واضح نقدر نكتب هنايا دونك كتب بان حيد النيغاسيون، كتب بان بوغ توت اكس هاد اللي مالها اي فوس. نرجع دابا اللوجيك، نمشي معكم لا كيسيون 8. باش نمونطري بان هذا فوس غنحاول نمونطري بان سا نيغاسيون اي فري. اول حاجه بعدا نحدد سا نيغاسيون. النيغاسيون تاع بوغ توت هي il existe au moins واحد الاكس ان ريال تيل كو بوغ توت y appartient à r. ما تنساوش راه كندير دابا النيغاسيون، والنيغاسيون تاع سيبيريور ستريكتومون هي انفيريور ايكال. دابا واش كاين واحد الاكس، واش il existe au moins واحد الاكس بحيث بوغ توت y ديما هذا صحيح. لاحظوا معايا الا خديت اكس هو 1. علاش؟ لان الا خديت اكس هو 1 غادي نطيح في واحد ليدونتيتي روماركابل. لاحظوا معايا الا خديت بو اكس ايكال 1 on a que soit y appartient à r. لاحظوا معايا غنمشي نعوض اكس ب 1. دوك اش غادي نلقى؟ عوض اكس بوا دونك غتعطيك 4 y على 4 بلس y او كارن. مال هادشي انفيريور من 1. مزيان. غنمشي نحاول هنا نمشي بلي زيكيفالونس. هاد 4 بلس y او كارن غنديها لديك الجي، غنديها على بناء اخر غنملتيبلي هنا في هاد 4 بلس y او كارن وما غاديش نغير لوردر. علاش؟ لان هاد الكونتيتي راها ستريكتومون بوزيتيف. داكشي علاش ديتها ما غيرتش لوردر، حيت فاش ديتها شنو درت؟ راه ملتيبليت هاد لي مومبر بجوج فاش في 4 بلس y او كاري وهاد الكونتيتي راها ستريكتومون بوزيتيف. داكشي علاش ما غيرتش لوردر، غنحتفظ به. وشي حاجه في 1 راه هي النيت. هاد ليكيفالونس غنرجع لهنا غير باش يبقى لي ليسباس. واش غندير؟ غندي كلشي لهاد الجهه وغيبقى لي انا زيرو وغتبقى لنا y او كاري ها هي. هادي غتعطينا موان 4 y وهاد بلس 4 ها هي. ولاحظوا معايا هادي راها ايدونتيتي روماركابل، راه هي y موان 2 لو تو او كاري. كي دايره كيفاش كتكون شي حاجه او كاري كتكون ديما بوزيتيف. دونك كي دايره هادي اي فري وبويسكو عندي هنا لي زيكيفالونس دونك راه هادي يتيكيفالون مع هادي. دونك هادي هي فري. دونك كيفاش غتكون هادي؟ غتكون فري. دونك راه بصح اللي اكزيست او مو واحد الاكس ها هو راه بصح لقينا واحد بحيث كيف ما بغى يكون ايكغيك هنايا راه ديما هادي فري. علاش ديما هادي فري؟ لان هادي راها متكافئه مع هادي وهادي راه حيت هادي راه هي هادي. بويسكو هادي فري دونك هادي غتكون فري. دونك هادي كامله كي دايره فري. دونك كيفاش غتكون هاديك؟ دونك النيغاسيون كي دايره فري حيت عندي هنا ليكيفالونس. بويسكو هادي فري دونك هادي غتكون هي فري. دونك كيفاش دايره هاديك اللي لداخل غتكون فوس. نقدر نكتب هنايا بار سويت هذيك لا بروبوزيسيون اللي لداخل اللي هي بوغ توت اكس ابارتين ا ار il existe au moins واحد y appartient à r تيلكو 4 x y على 4 بلس y au carré supérieur strictement من املها اي فوس. علاش اي فوس؟
لان سا نيغاسيون هي فري، دونك هي غتكون فوس. الله يعاونكم وتهلاو في راسكم.